شاهدي قناة النيل الأزرق ومحبي برنامج ريحة البن، مساء الخير عليكم. نحن لسه متواصلين مع لقاءات الجامعات والمجموعات الثقافية في الجامعات. الليلة معانا من جامعة النيلين مجموعة أشواق الثقافية، مرحب بكم. معانا آلاء عبد الحليم ومعانا عمر محسن رقاب. رمضان كريم وكل سنة وانتم طيبين. وانت طيب. لسه متوترة؟ لسه. لا أحسن. لا أحسن. كيف يا عمر؟ حبابك رمضان كريم ورمضان مبارك عليك وعلى كل الشعب السوداني وعلى وجه الخصوص مجموعة الأشواق للثقافة. كمان من جامعة الخرطوم معانا مجموعة همس، وبداية أرحب بمحمد صلاح. رمضان كريم وكل سنة وأنت طيب. رمضان كريم عليك محمود، على كل الشعب السوداني، وتصوموا وتفطروا على خير، كل سنة وأنتم طيبين إن شاء الله. أنت بخير. معانا كمان رامي مهاجر. رمضان كريم عليك، كل سنة وأنت طيب. رمضان عليك محمود وعلى البراح ريحة البن، ورمضان كريم لكل المشاهد، ترجو طيبين إن شاء الله وكل سنة تأمين والأمين. رمضان كريم كمان على الحضور الكريم ومنورينا الليلة، شكرا. بسم الله نبدأ. عمر تفضل. قدر ما فك سهم أحلامي ما بينيش، ومن ما قمت عيني بدموع الجيش، مقاس العيش لو كان بالهنا ما فيش، على الدار قبرك بتوفى قبل يعيش. يا سلام. صفاتك عندي من باقي البنات عزلا، مشاعري عشان يفوز بك نفوس بزلا، بقيت برقد واشوف وجعاتي ديك لا يزلا، بمسح دمعة واتقلب القى عشرا نزلا، وجع مبارك ونوم من مباهج حاشو، دم نزفني لكن ما بينفع شاشو، من الوجع المكن قلبي وحواه، وعاشو فاتح فيني بيت بك ليل غيام فراشو، ضقت الوجع من الريض وضقت الحرقة، والهنا لي ما بين حتى كان بالسرقة، خلاف ما انه بل عريق بيجيب الشرق، عيوني ترغرغ الدمع المياه بالمرقة، بيجيني الهم وفي دنيا ونمش نتقادف، بيجيب هموم وبيفوقي وعلي تترادف، أنا والدنيا بالبلا والعذاب نتحادف، أنا والفرحة خطي نص ما بنتصادف. الله الله. فاكرة فاكرة كنت في الريد والمشاعر ميتة، وحلمان كنت بيتي تباها تبقى بخيتة، وجعا فيني ما خلاني قول يا ليت، وجع الفيك بطعم بسكاكين ميتة، أمسيت قلبي متوجع دخل في حالة، قصدت تجرح وتازاو بعد ما وحالة، أغمد دمعي يفتح عيني باكس حالة، سعادة الروح عرفتها يا رفيقي محالة، بهتت ضحكتي وجاها الغرام قام شالة، وبقيت عايش دقايق الدنيا فوق ملالة، أعيش تقهرني محبوبتي الملاني جمالة، مو ترحم مواجع الدنيا مالي ومالة، مشغول باليها بطران ومغموم، غم بقيت لليل رفيق والوجع علي بيتعم، وجع تقلب الزول في مآسي وهم، وجع تخلي صاحبه يبكي ويعرق دم، راقد قشقش الدمعات والأمليمة لم أهتر رفيقتي والنجمات دي حافظة صم، عليك بالله يقول لي يا الحديثك نم دقايق الفرحة والنوم يا رفيق بيكم، خدها ميز الرب بسماحة اللمعة جفاها النار، وقلبنا يا رفيق الشمعة عيوني فيها كلمات الوجع مجتمعة، أسود آها يا بطران وأبيض دمعة، دمعات يومي للعين يا رفيق بالطافن، بعد عميد وعيني لي سواه ما شافن، من كتر الجفاه المنه عيني خافن، جفيت الزاد من بعد الرموش تجافن، مشيت يا قلبي رايد وريد ما كنن لك، مشيت للفرحة بسراع المواجع جنلك، يا قلبي توجعت يا بشقاك حنن لك، تكون دار تبكي لكن الدموع يا بن لك، يا سلام. بقيت متمني ارتاح والمشاعر هملا، جروف قلبي المفتقة من جروح ثملا، عيوني فضوا في لحظات وبسرع عملا، ودس الوجع في داخل الدموع ما كملا، ودس الوجع في داخل الدموع ما كملا. يا الله يا الله عليك يا الله عليك. الله يا رامي. أولا نقول بتضيعي من عيني
وانا قلبي ماله سواك، هل ترضي ترجع الي طول العمر برجاك، يوم كنت بين يدي وقت القليب ضماك، بلقاك طاقة بضي نسمة هوا وشباك، من كتر شوقي البي من حبي ليه محياك، بجمع شتات قلمي وبهمس عشان القاك. تقدر ده شعار المجموعة همس، شعار منتدى همس. وانا بقول اليكي جميلتي ريمي، أخط حكايتي كلمات، إليك جميلتي ريمي أخط حكايتي كلمات، حكاية عرسي الأول بداية سلسلة كتمات، بداية القصة كان ما كان زمان في غابر السنوات، خصوصا لما كنت كبير وبلعب برضو باللعبات زماني، كنت زول راسي إمام في أغلب الصلوات، تقبل ربنا ويقبل من الناس الوراي بالذات، ويوم بالصدفة لقيته فتحت على الخيال طاقات، وشفتها ماشي للدكان وساسا ما شبه مرقات، بتمرق مرة كل سنة وفي العيدين وفي الوقفات، تكنس شارع بالليل تبهدل ياخي في النجمات، وزي المنقب الموسم بتمرق تشدها الطرقات، وشفتها مرة لابس التوب وقلبي الساعديك يا دوب فهم إنه الجمال مكتوب وفيها هبس كمان مسكوب، تقول ومات حوريات بتدخل ما بتستأذن عليه قلبك، كمان نسمات تبارك ربنا السواك ملاك، يا زولة بالبسمات بنية واسمها إسراء، بنية واسمها إسراء، نقاء وطهارة الآيات، ومن يوم ذاك بجي الجامع أصلي الفجر بالإسراء، وركعات الضحى إسراء، وأقرأ في الظهر سرا وعصرا برضو بالإسراء، وخفف مرة في المغرب وأختم في العشاء الإسراء، وسبح وادعو في الباقيات عساها تكون كمال الروح، وما في القلب ومنيات بنوم بالليل عشان أحلم، بنوم بالليل عشان أحلم، وقوم مهجوم كذا مرات أخاف نايم يزورني الطيف ويكتب لي جوابات حضرته، ولم أجد شخصك بموت لحظتها بالحسرات، كمان الحال صبح بطال، كمان الحال صبح بطال، دخلت وراها في حالات، ملخص ما حصل يا ناس نقول في حقه مربوعات، ومالك لقلوبنا الليلة عاد يا هنايا، يا الحسن الجحيم عينيك لهيب كوايا، مولانا بدقن يوم شاف جنابك جاية فكالنا الجوامع وصاقر اللندايا، ومشيت لشيخ فقير كارب كتب لي بس ثلاث بخرات، قال الأولى والثانية أشيل في الجيوب دايماته، أما الثالثة كان إشكال لأنها أصعب البخرات أحلها في لتر موية وشرب ليها لو قطرات، دحين أنا لو بلاقيها بجيك يا شيخنا لحاجات، قنعت من الكلام رسمي ومن السودان كتبت الشتات، مشيت بلد النبي المامون محل الحجة والعمرات، أبوي شغلني في مصنع مهندس وغايته بالواسطات، لحسن الحظ شغلتنا نعبي الموية في باغات، وطق دقت لي في راسي وطريت حكاية البخرات، نهيت يغامت لك يا زول وشلت معاي كريستالات، بديت أخطط الآمال وأحسب يا أخي في الفرحات، رجعت لقيت مخطوبة وباقي على العقد ساعات، مركت رقبتي بالراحة وأدسدس يا أخي في الدمعات، جريت لا واعي لا صاحي، ولقيت لك نفسي في شنبات، طلعت الكبري بالصدمة وداعا ليكل الشمات، وقلت كذي وبقيت واقع، وآخر تنبلغ هيهات طشاش وسواد ونور أبيض وصوت يا رب حوريات، صحيت يا زول لقيت ليك تقول زي سبعة دكتورات، شي آي سي تي وسي بي سي، واحدة تقيس لي في النبضات، فرد غمضة وصحيت تاني، وكم سيستر معاي واقفات، وعينيها داك التلفزيون وفيه بيان من السلطات، تكريم قائد الشرطة لإنقاذ شاب بعد ما مات، وتاني النوم شالتني وصحيت بصوت رجول جايات، وفتح الباب ويا ستير يمين بالله كالتاحات، شغيت نجوم 11 سيف دبابير، واللي مور جايطات شنو الحاصل ده، قالوا التيم مكلف بالبلاغ بالذات، وعاين لك وشوف النور بنيات بس تقول نجفات، اسمك مين وعمرك كم سؤال وجواب وطروحات، وأعزب ولا متزوج سؤال فتق لي كم جرحات، أقول انضم وتألم يا سدين حلقين العبرات، بصوت مبحوح أقول أعزب وشوف اللاكم ابتسمات، بصوت مبحوح أقول أعزب وشوف اللاكم ابتسمات، خلاص ما ناوي تتزوج، وقول بالحيل وهن ضحكات على الجوط العلي جاطت، وقال نحن بس جاهزات، وجاطن وجاطن أفكاري وشطبن عقلي في لحظات، وقامت فوق فريق أول قالت ألزم الرتبات، وجاهن أمري بالتحريك وفاتن، والدموع جاريات يا رب البشر ماتوا، ومليت الدنيا حوريات، مركت عشان ورايا بلاغ مشيت ليه القسم شنبات، طلعت براءة زول مجنون وما لاقين علي إزباط، رجعت البيت ونفس الحال بنات الحل متلمات، أقيف عزل
بنتشاكل يا رب الغيام دي جات بقيت بيستدرك الحاصل بقيت بيستدرك الحاصل عشان استوعب الأزمات وفجأة طريت لك إني وقعت الموية بالبخرات وطنبكت البلد يا زول شربا منها الشومات وغايت الشربك الحلال يحلها ربي بالبركات وزي ما شربك الحلال يحلها أنت بالبركات والله شربكت أنت نحن هنطلع فاصل راجعين خليكم مرحبا بكم مرة تانية مشاهدي قناة النيل الأزرق ومحبي برنامج ريحة البن ونحن لسه مع الأشواق والهمس ارتباط قوي بين الأشواق والهمس لكن الليلة فيه يعني شوية كده من المنافسة الحميدة يعني ولا شنو هلا سمعين نسمع ريد قساي يا زول مجنون قهوة عشاق تأتية الريد جواي سنين علمت خطاي قلعت الخوف اللي كان مزروع وعزفت الناي غنيتك ريد وكتبتك يا اخ مستقبل جاي انا زولت زرعت في جواك اتشتلت في قلبك بجاي نبضات الدقدق باسمك انفاسي بتطلع بيك والله مالك جاي يطمع عندك راي وانا ما اعرفك لو باقي علي او ناسي هواي لكن بمشيك جواي ببنيك بتمنى الباقي تتم معاي ايو حياتك ما جابراك وما شرط ان يكون من الطرفين ما عاد يكون بس من جواي وانا عارف الريد مشوار مجنون مرات جدا يصبح قساي يتهدى حنينك يتمادى الهم وحزانك كلها تبقى حداي لا زولك داك يصبح زولك والدنيا تكون مزحومه شديد لكن والله كاني براي والضيق الجن لا حنك يفيد لا صورة الجن دمعاتك سيلا مهدودات حزنك دندن الحسره تشق اهاتك جنتك يات الباب لهمك يخش اصلا موجوعها تبقى وطن مهدود مسروق ماليك الشجن ما وريتك قلت لك الريد مشواره طويل هداد للحيل عاندت وجيت ساهرت الليل وبقيت تايه لا قادر ترجع زي اول لحتى تتم الباقي عديل لا ندمك فاد لا وجعك ذاته بقالنا دليل وريني عنادك شي نسوى اديني سريع للفات تحليل ما فهمه خلاص فسر رؤياك قول التأويل مش قلت زمان واسغ يا زول وتحديت الناس والكون حلفت يمين ما يطلع قول ومشيت خطاك بتسابق فيك الليلة شديدة وأسف عليك راجع مشلول قلبك ما كان طاير فرحان الليلة خلاص أصبح مقتول والريد اللي كان تأتيته زمان الليلة خلاص جسمان محمول مترمي لآه شفع ريدك اتيت تمواي أنا مش وريدك من بدري الريد يا زول ما بتقدر ليه ما تجهز شتاي قلبك حيكون مكسور بكاي صديت عني وعاندت شديد حركت حشاي رجعت وجيت غنيت يا ناس انا الله معاي حيلك مهدود جدا موجوع نبضاتك يا اخ مبطن بضليك دمعك جراي حزنك ضواي بركان الندم الفيك غلاي مشوارك ما معروف اخره متوكل ساي ما انا وريتك من بدري حداسك اصلا ما سواي انا اصلا عارف الريد مجنون وانا اصلا عارف الريد قساي فكرتني واحد زمان لما كنت صغير كده نفس العمر تيربت براي ورويت غناي حاحيت الطير والغير بيجاي ما ضاق الصيف سويت له خريف وسحاب وسماي أقرأ محمد صلاح طيب نحن نطلع من حتة الحب والريدة والجرسة بتاعت الشباب كثير حبيت وفارقت ورجعت وجيت ولفيت في مدينة الحب سنين وهويت لقيت الحب لقيت الريد لقيت الإلفة والإحساس غرام الناس لقيت البيت لقيت أمان لقيت يا أم لقيت ولكن مرة في المرات رقدت عييت وما عيان وبس حبة نحول صابني وبقيت ضعفان صداع نصفي شلل كلي وبقيت هلكان أرق وقلق وحمى كمان وهلوس كل يوم بالليل وردت في اسم فاطمة الصبح عنوان ده بعيد تماما يا ريت طب نطلع تاني فاطمة حكاية بتوصف دنيا لا موسيقى بتوصف فاطمة لا أوركسترا لا 60 و11 غنية فاطمة دي منية بنية هنية وهادية رضية قلبها أبيض وصافي النية بتمن سكر ويت النيل المك تدعكر ولما تشوفها تحبها أكثر صح منشط كبير فاطمة الجريدة وأنا الولهان رئيس تحرير
وقلب في صفيحاته وقع واقوم واتبهدل وقرب اطير. 100 عنوان في الجريده تصدقوا يا اخ، 100 عنوان وكلها فاطمه فطومه فاطمتان. واقلب صفحه ثانيه كمان لقيت مرسوم وجه فاطمه، ويا الله انت معي بدر ضواي دخل قلبي وسكن جواي، ونور دنيا الظلمه حضن احزاني ضم هواي، نسيت الهم رميت الغم وريت فطومه سكن الدم بهلوس ليل نهار فاطمه. كبار صغار بقول ليهم بحب فاطمه وبريد فاطمه وبعز فاطمه وبموت في صوت نغم فاطمه وجمال فاطمه وعيون فاطمه، تعالي الليله يا فاطمه وشوفي عملتي فيني شنو. نفس الصفحه في الجريده بالجنبه شكيتك للامم جمله من امريكا للسودان، واعلنت الامم حمله عشان قلبي الصبح مجنون معذب في مدن عينيك واصبح معتقل مسجون. شكيتك لحكومه الكون، شكيتك للامين العام بان كيمون ونيفرتيتي واتحاد سيفتون وناس هتلر ونابليون عشان بجد جريمتك يعرف القانون. ونفس الصفحه في الاخر كتبت مقال بقول فيه عفيت عنك هويت حنك لانك نفسي واحلامه، سحبت الشكوى من ساركوزي واوباما ويس اي ديد وليه ما ديد لو شالوك عيش كيفين، وين القى الامان والحن وحب من وين، لا حوريه ما عايز ولا بتناس ولا بتجن وعايز فاطمه بس يا ناس، واصلا اصلا فاطمه ما بتناس يا اخي ملاك عيون هلاك، ويا فطومه ما احلاك وحيرتيني يا اخي معاك، اسيب الحب وما احبك وانسى الريد ولا احاول اقيف جنبك، امشي خلاص بعيد منك انسى هواك وبيع قلبي واسيب حنك، انسى انسى ابيت والله ما بنسى، مراكب شوقي لا بتنساك ولا بترسى بلا اوصل ضفاف حبك، تكون الأصل في دعواتي يا ربك، ودون ذاتي في صفحات كتاب رسمك، وقول للناس حروف اسمك، قصايد تبدأ بيا فاطمة، وكل بيتين بقول فاطمة، وثالث بيت ورابع بيت وخامس بيت كمان فاطمة، صدر البيت وعجز البيت كمان فاطمة، وفي الإعراب تكون فاطمة التي رفعت واحد كتب فيها القصيدة بالضمة المغدرة عليه قلبه بحس صوت همسها، ونبضاته كلها حسها ومشاعره غلبوا يدسها. فطومة قصة الدنيا لي واحد بيشوف فيها العمر، وصبر كتير كمل مشاوير الصبر، لاقاو طريق لا فيه صديق لا فيه رفيق، وكانت هناك فاطمة بتقيف وهو ظل واقف في الرصيف راجل مرد، وكان المرد راي فاطمة غط ما كان نصيف، سامح حنان دي صوت رهيف، قوم يا ولد قوم يا ولد نايم لحد الساعة كم وارث بلد، يا يما ما وارث بلد فطومه وين فطومه مين فطومه يا حجه قوم يا سجم، فطومه كانت ليك حلم فطومه كانت ليك حلم، معقوله بس كانت حلم معقوله بس، ضو النهار يطلع حلم دل انهيار، يا يما يا اخي عقلي طار يا اخ ما حلم، وجند عدن وعصفورتاني بالخرطومي حلتا على فنن، حفاط ما زي حب الوطن غايه الزمن غدار، دموعك ما بتفيد يا اخ ما حلم، لكن أقول لك حلم الهنا رغم النهاية المحزنة بكتب حكايتي ودوينة، فطومة كانت ليمونة وفطومة هسع ليمونة وحتكون منى، ولو حتى يا أخي بعد سنة ومئتين سنة يا فاطمة يا نهر الدنا راجيكا. لكن هي ما بترجع قلنا ما بترجعك، لكن بنرجعكم نحن بعد نمشي الفاصل وراجعين، خليكم معنا. أنا ونفسي الكبرنا على الظروف ضنينة، بقت الدنيا الكرس أصله ما بتعنينا، قلت لي نفسي يوم روت المدام عنينا ورك عجبني لك شان تاني تبقى حنينة. والله حلو أنت لو بتصفق يا فهم. أنا مطيت حبل صبري ومشيت بيه وسلبة، ناوي أعادي لكن زولت ليها الغلبة، رامي في الغرام عشاق ويا دوب طلبة ومصفرة تقول لابس الجلد بالقلب، يا سلام قلبها عني بيجف وتجاهل حاد، ورمشها جوا في القلب المنوسر حاد، قلبها للعملته عشانا بقى جحاد، ورمشها شبه يانقريا بيت شحاد، الشاف هافا ما بيسلم وكيد بينسرة،
تقول خالقنه للزول اللي بيشوفه مضرة قهيت فيها والحس من دواخلين شر غوسين هافا يا الصحافة فاتحات برة جمالة يغني فيه وردي وكروم وسرور وطعم العيشة دون عينيها حد الزور بسمات البقن في سعد ليه هندور شكل وجناته زي سماعة الدكتور ما بنصح تلاقيها بتفارق الراحة تفكر فيها كل ليلك تعدي مناحة تراب الواطشة مباريها في كل ساحة يوم ما تزورنا في الحلة بتقوم كتاحة ملاك للروح وما يقل القلب وقاف واحدة براها من ولدوها زيها ماف أي نصيح مرق قدامه باللي زعاف وأي كفيف مشت بجنبه فتح وشاف يا سلام لافح قلوبنا طرحة وفي عيونه مداين وأعلن توبته كل الصادفة وكان خاين حلم الشافة يوم يلقاها صغر هباين يخلف رجله فوق الثانية ويقعد يعاين ذاكراها العيون والشوفة كان متسارق رموشة ظليلة عن ساحة السموم الحارق فاهل منه لمعان السنون الشارق الهوى ذاته لا من يدخله ما بيجي مارق يا الأستاذة مالك ما بيلي يتهنى يرضيك تسمعي بالليلة عاشقك جنة أنا من رايش أنا الجنة ما بتتنى مفترض اللي بيفوز بيك ما يدخل الجنة يا سلام عليك تصد الجور وليق أفلاه بابا وتاني بجيها باكي ولا غرابة تعذب وابقى مبسوط بعذابة وأجي اكتب فيها تغلبني الكتابة لوحة جميلة والكون ليها لاين وطالقة في جوف نيران الكماين قدر ما عين وشها ما هو باين ما دنقر راسة في الواطب تعاين يابس الدنيا وايام الخوالي هبه يدينا بالساهل زوالي انا شان ليما في النوم لا ابالي فمن طلب العلا سهر الليالي سهر الليالي يا سلام نسائم حبي من الشوق تهبك ويع الدنيا منه الشافي طبك سماح الدنيا اجمع شايل عبك والريض الله خلقه عشان احبك شبعان هم ودم ما عبت فارقه وطانة من زعلا بغب الناس وما فطانة الحب غير هموم الريضة ما أعطانا هز عيلني وانا راضيها شان غلطانة منه ربحت غير كم الأسد جواني انه حقيقة أصناف العذاب وراني قال لي رح جهنم قلت له حاضرة تاني أول ما دخلنا جواها فات خلاني أصل الدنيا شيالة بتدور تتلون وفي عز الفرح غيم الحزن بتكون قسم بالعنده قاسيات الصعاب تتهون ما بنساكي كان هطل السمان نسون يا سلام وشها من عرفته وشفته كدي وش خير بتتأنى وبتقدل في خطاوي السير اللهم يا خالق البشر والطير ديمها نعمة واحفظني زواج الغير يا الله يا الله يلا يا رامي ولا عدي الإهداء دائما وأبدا إليك جميلتي ريمي حضورك بيمنع تواجد خلافك غيابك بيرسم ملامح حزينة وبسأل عليك النسيم اللي شافك بشوفك بتملي الوجوه التعيسة وتشيلك ملامح تفرهد ضفافك أفتش وجيلك تصيبني الرهابة وأقول لك بريدك بتطلع بخافك أقول لك بريدك بتطلع بخافك وعفوا عفوا يا لغيابك مأساة كل شاعر يا لقلبك سماوات نزلت المشاعر في غارات قلوبنا حب ما ليه آخر تقديسك محبة وريدة وشوق مكابر عن أنف المسافة البينات نظاهر بكتب لك وغني وبيريدك بفاخر واستنى الأماني من قلبك تسافر لآخر قصيدة في رحمة دفاتر من هذه العواطف كوكب نجم غاير تتفتح ملامحك في الناس لمحة لمحة وتتلملم غمامات تكتب شوق وتمحى وتتنزل وصوفك أوصاف سمحة سمحة يا بنت اللذينة جابوك لينا قمحة تسدرمق المشاعر وتنبت زهرة سمحة غنيناك ريدة لما غنانا بحة ولسه عاد نغني ريدك بحة بحة يا شوفتك عوالم تكتب شوق
وتمحى ويا القلبي سماوات تكتب شوق وتمحى. حلو والله. حلو والله. معنا لا. طيب نسمع قساوة الشوق. قساوة الشوق وقت يتراك يملاك العشم تحنان تتاوق ليه دروب الريد عشان تدي الخطاوي أمان وقلبك ما له مطمن ولا في مرة حس أمان وبتعاند براك يا زول عشان جواك شي عشمان نسيت ليل الوجع والخوف نسيت الآه والحرمان نسيت الشوق وقت يتراك ليه زول بعيد لهيان ولا شال هم سهاد ليلك ولا شال هم قلب حزنان عايش دنيته مبسوط ولا سائل عليك كمان براك النار بتغلاك وبراك عايش وسط بركان دموع عينيك جد فاضت أنيل الهم صبح طوفان مراقبك ما بتعدي بك وياك الليلة تب غرقان عليك الشاطي يا أخي بعيد وظن عشمك صبح جنعان فجأة يجيك مرسال ريد فجأة يجيك مرسال ريد طمن قلبك الولهان مد حبل العشم جواك ويسحب زولك الغرقان يفجد لك مساحات ريد وأفراح أن تكون كيمان وتصبح يا أخي مبسوط جد وصوت الضحكة للجيران سعادتك تاني ما بتنقاس ولا بتتخطى في ميزان عيونك تبقى فرحانة وصوتك بالعشم مليان وشكل الدنيا بيتغير وتصبح زاهية بالألوان ويتشاب الحنين يخشاك وتصبح للفرح عنوان وباب الشوق يدق جواك يفتش في حشاك مكان وشوقك قاسي يوم يتراك ساعة ملاكة بالتحنان وكت يظهر عليك الريد ويغلب عينك الكتمان وتكشف كل شيء مدسوس وتصبح كل حاجة عيار رويحتك بالسعادة تطير وغيرتك تملك إحساسك تغير من أي حاجة كمان كونك كله بيتغير وتبقى الفرحة ليك إنسان تريد وشديد وتتعلق تملك حاجة في الوجدان ويتوهط وسط قلبك ويتربع ملك أزمان تحن الجن وشوقك قاسي يوم تراك ساعة ملاكة بالتحنان وشوقك قاسي يوم تراك ساعة ملاكة بالتحنان. شكرا. محمد الصلاح ده الأيام دي مولع اسم محمد الصلاح هاي فولع علينا. طيب أنا بالنسبة لي الولعة كلها من هنا لحد هنا عيون في الحتة دي بس بالضبط كده. فشنو قام كلم عينه قال رمشت عيني وقالت إنه عليها الحب حرمان وإنه طريق الريد انسد عليها وقفلت البيبان وقالت إنها سهرة تعانت ونفسها تنسى الريد الكان ودمتين ده كان حال عيني قبل ما تشوفك وهسع نفسها تفتح صفحة وفيها حروفك ونفسها تبدأ معاك حكاية تقاسمك فرحك وتمسح خوفك وآخي يا عيني اللي فيك إذا عرفت زي بتخيل قلت عليك الحب يتحرم وهسع شايف حاجة بيرجف ورمش يتكلم وردت عيني علي كذبته وكانت كلمات طالعة في لحظة زعلة وغلطة وهسع شفت ملاك الدنيا ولو ما ردت بموت بيجلطة وانا قهقهته اخي عيني اللي فيك اذا عرفت وردت عيني اللي فيني اذا عرفت شان السمحة وياخ لو شفت الشعر الاسود ولون القمحة وياخ حتموت لو بينص لمحة وياخي بدورة وياخي بدورة السمحة ملاك بشرا في الصورة ويوم ما شاف القمر يتدسى خجل من نوره وياخي السمحة مزاج الجبن البنة هطقطق وشذة بخورة وما بتتبدل لو بيضة ولطويل وقصورة السمحة دي روما مع رومانيا مع اليونان السمحة حضارة السمحة نضارة السمحة شطارة السمحة الضرب الجسم الطرح الجمع الناقصين تربيع السمحة خريف السمحة ربيع وانا لو ما ردتها ياخي بضيع انا ياخي بضيع انا ياخي بضيع. شكر لكم جدا الحلقة دي وسعدت بكم جدا جدا وإن شاء الله حنتواصل نحن وإنتو مع المجموعتين دي مجموعة أشواق من إيلين ومجموعة همس الخرطوم في الحلقة القادمة لكن مع شعراء مختلفين خليكم معنا تصبحوا على خير مع السلامة.